يا ترى انت عمرك سالت نفسك هو انت استك ولا بلاستيك ولا ازاز؟ طب وعشان اوضحها لك اكتر يعني، هو انت استك يعني كده شخص مرن بتروح وتيجي مع الاحداث ومفيش حاجه بتاثر فيك، ولا انت بلاستيك اقل خبطه ممكن تعورك او تكسرك، او ممكن تكون ازاز ممكن بقى تتدغدغ خالص، يعني ربنا يعينك على اللي انت فيه. انا عشان اشرح لك الفرق ما بين الثلاثه لازم اقول لك ان المرونه النفسيه هي اللي بتلعب دور اساسي في الثلاثه، فكل ما تكون شخص مرن كل ما تكون زي الاستك كده بتموت وتروح وتيجي. طيب لازم نعرف ان المرونه النفسيه او الريزيلينس مرتبط ارتباط وثيق جدا بالاحداث العظيمه اللي مرت في حياتك. فطبيعي جدا ان الاشخاص اللي مرت عليهم احداث عظيمه زي الفقد وزي الاكتئاب وزي بعد الشهر الوفاه والحاجات دي كلها بيبقوا عندهم مرونه الى حد كبير غير الاشخاص اللي مروا بالموضوع ده او ما مروش بيه خالص في فترات قريبه. ايه اللي يخلي بني ادم بقى عنده ريزيلينس او يكون عنده مرونه؟ اول حاجه لازم تعرف ان ربنا سبحانه وتعالى قال ان كل شيء خلقناه بقدر. يعني ايه؟ يعني ورا كل حاجه بتحصل هي في حاجه ربانيه او في حكمه ربانيه او حكمه الهيه لن تدركها الا مع مرور الوقت. فكل ما كانت روحانيتك عاليه، وكل ما كان ذكرك لله عالي، وكل ما كان ايمانك عالي بالله سبحانه وتعالى وارتباطك بربنا وثيق، كل ما هيكون في مساحه كبيره ان يكون عندك مرونه نفسيه. الحاجه الثانيه، اوعى تبص على المشكله اللي حاصله لك ان هي كل حياتك. لا، المشكله اللي حاصله لك دي ما هي الا جزء من حياتك، زي بالظبط كده الزرار اللي على البدله. لو انت عندك بدله حلوه جدا وناقصها زرار، هتبطل تلبسها؟ لا طبعا، ده مش هيحصل. بس اللي هيحصل ايه؟ انك لازم تبص على المشكله اللي حاصله لك والابتلاء العظيم اللي حاصل لك ده على انه جزء في حياتك، ومارس الامتنان على باقي الاجزاء اللي في حياتك. احمد ربنا على ان بس ده الجزء البايظ في حياتك، في اجزاء كويسه جدا بس انت عشان في حاله صدمه وحاله فقد انت مش شايف الكويس. تالت حاجه، نظرتك للموضوع عباره عن ايه؟ هل انت دلوقتي وانت لما تحصل لك صدمه او يحصل لك فقد او يحصل لك حاجه، انت باصص للموضوع على انه تهديد ليك، ولا باصص للموضوع على انه تحدي ليك؟ لو باصص للموضوع على انه تهديد ليك فانت غالبا مش هتعرف تطلع من الموضوع ده تماما، لان هتحس بالخوف، والخوف هيعمل لك زي شلل كده مؤقت في دماغك، مش هتعرف تاخد قرارات. طيب لو بصيت للموضوع على انه تحدي ولا ان عادي، اتس اوكي نوت بي اوكي، عادي ان احنا نكون مش عادي، عادي ان احنا يحصل لنا ابتلاء ويحصل لنا مشكله. لو انت ركزت على الثلاث حاجات اللي انا قلتهم دول، المرونه النفسيه عندك هتزيد والصلابه النفسيه عندك هتزيد. وافتكر دايما ان كل شيء خلقناه بقدر، ده وعد ربنا. واوعى تحمل نفسك فوق طاقتك، خد وقتك كويس جدا في التعافي وخد وقتك في المرونه النفسيه. شكرا.